السلام عليكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آية number 172. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. फिर से पढ़ें, पहले सांस ले लें फिर पढ़ें. كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله. फिर से ऊंची आवाज से. واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إياه إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. والدم ولحم الخنزير. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. देखें, वद्दम मीम के ऊपर सिर्फ जबर है, इसको लंबा नहीं खींचें. फिर से पढ़ें. इन्नमा ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. أهل به. लाम की जबर को लंबा नहीं खींचे. फिर से पढ़ें. वमा उहिल्ला فمن
اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه फिर से पढ़ें ध्यान से और ज़ेर को बारीक करके। فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم غفور رحيم फिर से इन्न अल्लाह إن الله غفور رحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به أنزل الله फिर से पढ़ें शुरू से इन्नल्लज़ीना ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم फिर से पढ़ें ज़ेर को और बारीक करें ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم
ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة फिर से والعذاب بالمغفرة फिर से بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق फिर से بالحق ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد في الكتاب لفي وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد لفي شقاق بعيد शिकाक शीन के नीचे क्या है जेर और बारीक करें लफी फिर से वइन्न अल्लज़ीना इख्तलफू अभी भी शीन की जेर वाज़ेह नहीं फिर से
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.